السلام عليكم ومرحبا بكم. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا ملاح، تكونوا في صحة جيدة وصحة رمضانكم. اليوم جبت لكم قوارب البطاطا المحشيه، غير حبات بطاطا وشوية تاع دجاج، يجيكم طبق ما شاء الله ويقطع معكم الله يبارك، واحد البنه ما شاء الله. درت غير زوج حبات بطاطا، ولا كنتو عائلة كبيرة ديري حتى 3 ولا 4 حتى 5 حبات، ويجيك ما شاء الله بلا كامل. ونبدو وصفتنا بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وما تنسوش داك الجام الله يحفظكم. هنا عندي درت شوية زيت ودرت شوية بصلة كما راكم تشوفوا. هنا درت حبة صغيرة ماشي كبيرة بزاف، وعلى حسب البلا اللي راكم غادي ديروه. راكم غادي ديروا بزاف كثروا البصل، والدجاج ثاني كثروا. انا درت غير شوية تاع الدجاج ماشي بزاف، كان عندي واحدة شوية تاع الزهر طحنتها ودرتها، ودرت شوية تاع فلفل اسود، شوية ملح، شوية توابل تاع الدجاج. قلنا نقلي مليح كما راكم تشوفوا. وهذه الشويه ما شاء الله درت منها وبقات لي. هنا نقلعها وغادي نصفيها من الزيت، باسكو راه فيها شوية زيت. درتها في الصفايه وخليها تقطر. هنا عندي زوج حبات بطاطا نقيتهم كيف كيف، ما كبار ما صغار. هنا نقطعهم بالطول. نزيد الزوجة اني نقطعها بالطول. وهنا نخويها كما راكم تشوفوا. الاولى درت الخدمي ومن بعد ندير المغرف. بالمغرف تساعد خير من الخدمي. وهذاك اللي غادي نديره درته في البوراك. داك البارح كنت باغي ندير البوراك، درت ديك البطاطا فورتها ودرتها في البوراك. هذيك اللي قلعتها من الوسط ما قستهاش. هيا كما راكم تشوفوا، شوفوا خلوها رقيقه، ما تخلو ماشي رقيقه وماشي غليظة باش طيب لكم تاني. تقدروا تفوروها ما تقلوهاش، ولا ديروها في الفرن، ديروا لها الملح، ديروا لها فلفل اسود وديروها في الفرن، تخلوها غير شوية ما تخلوهاش بزاف، طيب نص طياب. هنا درت لهم شوية ملح، هنا غادي نقليهم. كتر شوية زيت، كما راكم تشوفوا تحمروا معايا، نقلبهم. وندير papier نقلعهم، وندير papier باش نقلع داك الزيت. وهنا عندي البيشاميل، عندي هنا مغرف، هنا زدت المارغرين. كما راكم تشوفوا. تما هنا درت مغرف كبيرة ماشي معمره مليح، ودرت هنا مغرف تاع فرينه وزدت نص parce que شفتها باللي خاصها الفرينة. درت غير مغرف ونص، ما بغيتش نكثر parce que باش ما تجينيش ثقيلة بزاف. نحمصوها مليح فوق النار، اولا النص اللي زدته نحمصوها مليح فوق النار باش ما تجيناش ريحه الفرينة تحسيها خضرة. وهنا نزيدو شوية حليب ومن بعد عاد نزيدو. نزيد شوية حليب. ليق تكون خفيفة. ونقلعها من النار، ندير فلفل اسود، شوية ملح، هذا مكان، وشوية تاع سكين جبير. وهنا عندي الفرماج، دوك نزيد الفرماج الاخر. شوفوا هنا وجاتني ثقيلة، انا زدتها شوية حليب parce que جاتني ثقيلة بزاف. وندير في داك الخليط اللي قلحته من الدجاج والبصل اللي قليتهم، خلطت معاهم parce que تعرفوا الدجاج وكل شيء يجي ناشف. درت معاه هادي باش تجيني ما يجينيش ناشف، وخلطها مليح باش نديرها في دوك البطاطا. هنا درت شوية تاع بيشاميل هنايا باش ما تنحرقليش، ما ينحرقوليش، parce que ما درت حتى حاجة، parce que انا déjà كان عندي شوية تاع هما، شوفوا كي طابوا معايا ما شاء الله. كان عندي شوية تاع champignons كنت مطيباته، تما حطيته غير فوقه، طابوا لي هادو حطيتهم فوقه، و sauce blanche. هنا نعمرهم كما راكم تشوفوا ونستفهم في ال moule تاعي. هنا نزيد لهم la béchamel من الفوق. ندير لهم fromage râpé كما راكم تشوفوا، وانا شعلت عليهم غير من الفوق، ما شعلتش عليهم من التحت parce que كلشي راه طايب كما راكم تشوفوا. ولا طاب معايا ما شاء الله، جا plat شباب. انا كما قلت لكم كنت دايرة الاخر، كان عندي الشامبينيون مع الدجاج، كنت دايرة تاع sauce blanche، درت غير هذوك حطيتهم فوقه، هذا مكان. شوفوا كي طاب معايا ما شاء الله، تقولي زبدة الله يبارك. ما شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.